الغابة على اسم ضيعتنا وضيعتنا على اسم الغابة، ومثل ما بنهتم بضيعتنا بنهتم بالغابة إن كنا بالبلدية أو خارج البلدية، لنستفيد من جمالية وطبيعة غاباتنا ونعرف الناس عليها. رح نعمل ممرات للمشي للتراكينج وللهايكينج بقلب بولونيا أو بتنطلق من بولونيا على الضيعة المجاورة. ولديمومة الغابة كمان بحب ذكر أنه بالسنين الأخيرة زرعنا فوق 1000 صنوبرة واعتنينا فيهم وبلشوا يكبروا، وهودي أولادنا رح يشوفون ورح ينبسطوا فيهم.